السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى الفيديو ديال اليوم بقاكم وانتم في تمام الصحة والعافية. الفيديو ديال اليوم غنهضروا على الناس اللي كيعانيو مع السعال، هو السعال الحاد والسعال المزمن والالتهاب في الجهاز التنفسي. لهذا قبل ما نبداو ما تنساونيش في لي لايك وتابوناو وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد وتعمل فائدة ان شاء الله. نبداو على بركة الله. فكتير ديال الناس اللي كيعانيو مع التهابات في الجهاز التنفسي، لهذا انا نعطيكم احسن المكونات اللي غتساعدكم ان شاء الله على تجاوز المشاكل اللي كتعانيو منها في الجهاز التنفسي ديالكم، واللي سميتو اولا فلويبرون سيرو. فالويبرون سيرو كيحتوي على ماده امبروكسول، فهاد الماده هذه كتساعدنا في علاج التهاب القصبات الهوائيه الحاده، وكتساعدنا في علاج التهاب الرئه، وكيساعدنا في علاج ضيق التنفس وتشنج القصبات، السعال المصحوب بالبلغوم الناتج عن نزلة البرد والتهاب القصبات. وثانيا ايفوكس 500 ملغ كومبريمي. فايفوكس 500 ملغ كومبريمي كيحتوي على مادة ليفوفلوكساسين. فهاد المادة هذه كتستخدم في علاج التهاب الجهاز التنفسي، وكتستخدم في علاج التهاب الرئوي والتهاب الجيوب الأنفية والتهاب الشعاب الهوائية المزمنة. طريقة استعمال بالنسبة للفلويبرون سيرو. فالفلويبرون سيرو كنعطيو عشقة من بعد الفطور، عشقة من بعد الغداء، وعشقة من بعد العشاء. مدة العلاج اللي كتراوح ما بين أسبوع حتى 10 أيام. ثانيا ايفوكس 500 ملغ كومبريمي. فايفوكس 500 ملغ كومبريمي كنعطيو حبة في النهار بعد الأكل لمدة العلاج اللي كتراوح ما بين 5 أيام حتى 10 أيام. للإشارة، فايفوكس كيعمل على القضاء على البكتيريا المسببة للعدوى، وكيساعد في تخفيف الأعراض وتحسين الحالة الصحية للمريض، وإن شاء الله غتلقاو النتائج اللي غترضيكم. إذا عجبكم الفيديو ديروا لايك وتابوناو، فعلوا الجرس باش يوصلكم أي جديد وتعمل فائدة إن شاء الله. والسلام عليكم.